كوكو البنات، السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة مع ابتسام. اليوم ان شاء الله عندنا جولة في إيكيا. جيت نشوف شنو فيها، شنو الجديد، شنو التخفيضات اللي دايرين، وقلت علاش لا نشارك معكم شنو كاين فيها. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. نساوش تخليو لي التعاليق ديالكم، عجبكم وشنو اللي ما عجبكمش، وحتى خليو لي النوع ديال الفيديو.
كناخذهم ما لقيتهمش هنايا. دونك كاينين في ايكيا ديال زناتة. وكاين هاد الصغيورين هادو كيكونوا بارفيومي كيف ما قلت لكم. هادو هاد لي بلاطو، هاد اللعيبات ما عرفتش شنو سميتهم. هاد اللعيبات كتخشي فيهم الشمعة وكتشعليها وكيعطيو واحد المنظر زوين. وهادوك البلاطو كتستفي فيهم الشميعات هادوك اللي فيهم الريحه، هادوك اللي بوجي بارفيومي، وكتستفيهم مثلا باللوينات وكيتحطوا ديكور. كاين هاد لي فاز هنايا، عجبتني هاد الصابلي بزاف زوينه، ودايرين فيها ما دايرينش فيها الرمله، دايرين فيها هذاك بحال رقيق زوينه بزاف. مي غير البخي ديالها جاني غالي بزاف، دايرين ليها 100 وشي حاجه ما عقلتش، هو غيبان لو بخي كيف ما كتشوف الشي كيفاش كتهبط زوينه. دايرين ليها 119 درهم. وكاين هنايا هاد لي فلور ارتيفيسيال زوينين حتى هما. الا عندكم شي فاز بحال هكا وبغيتو ديروهم بغيتي ديري نفس اللون، بغيتي تنوعي، المهم داكشي كيبقى كل واحد وذوقه. هنا دايرين واحد الكارسونيير صغيره، دايرينها زعما غير اكزامبل ديال كيفاش تحطي، كيفاش تنظمي. مثلا كان عندك اسباس صغير كيفاش ديري فيه كلشي. يعني هانتوما كيفاش كتشوفوا اسباس صغير بزاف، دايروا فيه لا كويزين، دايرين فيه الثلاجه، دايرين فيه بيبليوتيك، دايرين فيه البلاصه فين ان بسي سيجور، دايرين كلشي، بلاصه التلفازه، بلاصه الصبابط، كلشي. يعني اسباس صغير بيان اورغانيزي. كيعرفوا كيفاش يستغلوا اي بلاصه خاويه، عارفين كيفاش يستغلوها، و ميم طون كيبان لك انه باقي اتساع، يعني كاين منين دوزي. صافي هنايا جيت لبلاصه الماعن. هي هاد ايكيا ما كبيراش بزاف، ماشي بحال ايكيا الاخرى. كنت في الاخرى كراني غرقت. هنايا بلاصه الماعن دايرين واحد البليصه صغيره فيها الماعن، دايرين بحال هاد ايكيا جايبين فيها داكشي ليسونسيال، داكشي اللي كيتباع ليهم بزاف جايبينه هنايا. المهم انا ما بانتش ليا شي حاجه اللي مهمه في الماعن، داكشي عادي، وما كاينش شي حاجه اللي صولد زعما.
جلالب، تكيشطات، غزال غزال. المهم هذا هو الفيديو ديالنا. كانت الجولة خفيفة، هي اصلا ايكيا ما كبيرة هرج بزاف. كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش بلايك وكومونتير، واللي ما مابونياش مرحبا بها، والى اللقاء.